السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني أخواتي، مرحبا بكم في الحصة 22 دروس الموديل 5 résumé de théorie système logique et numérique. Dans cette séance, nous allons voir circuits à base de logique séquentielle. Premièrement, les bascules. La bascule est déclenchée par le front montant. نشوفوا هنايا un circuit qui s'appelle bascule. bascule شي حاجة كتباسكولي، يعني بحال كتكون مرة إلا كانت طالعة وحدة كتكون طالعة وحدة كتكون هابطة، كتطلع بحال البالونسوار ولا هكذا، شي حاجة بحال هكذا كي باسكول de 0 vers 1 et de 1 à 0. Donc qu'est-ce qu'il y a? On a S 7 يعني بحال قلتي متر حط دير شي حاجة. 7 ريسيت هي حيد لا متر à 0. Q c'est la sortie, Q bar c'est le complément ديال هاد لا sortie. إلا كانت هادي 1 الأخرى غتكون 0. وهادي سي ال كا سي كلوك لوغلوج، كندخلو ليها واحد لو سينيال ها هو كاري. هنايا باسكول اي ديكلونشي بار لو فرون مونتال، يعني ملي كتكون تحت وكتطلع الفوق هذا كيتسابيل لو فرون مونتال. كنكون زيرو ملي كنطلع ل1 سي ان فرون مونتال، ملي كنكون 1 كنهبط لزيرو كيولي ان فرون ديسوندون، ان فرون مونطون ان فرون ديسوندون. هنا نشوفو هنايا اش عندنا لا طابل دو فيريتي ديالها. S هنا C c'est pas C c'est R, C c'est R en fait. 7 reset clock Q. alors إلا كان عندي 0 في 7 و 0 في reset ولا clock montante Q0 l'état ديالها اللي كان قبل كيبقى Q0 reste inchangé. يعني إذا كانت في الأول طافية كانت Q0 فيها 0 راه كتبقى 0. اللي ولا عندي S فيها 1 و ريسيت فيها 0 طالع فرون مونطون غيولي عندي Q0 فيها 1 على فيها 7. إلى S فيها 0 و R فيها 1 دونك Q0 elle va basculer va devenir 0. إلا كان عندي 1 و 1 في S و R هنا كتكون ما كتعرفش شنو غتقدر تعطيك، امبيغو غامض ما كتفهمش. Q0 est le niveau de sortie avant le front montant de l'horloge. Q0 قبل من هو الحالة اللي كانت عليها قبل. هادو لي كرونوغرام فيغور 12. هاد لا بارتي سي سي لو كرونوغرام. كرونوغرام ديال S 7، chronogramme de la recette, voilà, chronogramme de la clock, l'horloge, voilà, et le chronogramme de Q. دابا نبداو حنا في البروميي فرون مونطون. عندي كانت Q كتساوي 0، R اش كتساوي 0 و S كتساوي 0. S 0, R 0, clock front montant, Q0 reste inchangé, donc غادي تكمل ليا Q غتبقى هي Q0 غتبقى ليا هنا 0. سي بون سي بون. تاني فرون مونطون تاني اش كانت عندي؟ ولات عندي اس 1 7 ولات في 1 ياك، والار باقا في 0 ها هي. دونك الكيو غادي تولي ليا 1. ها هي كيو فين ولات في 1 طلعت دق. ابخي فرون مونطون الثالث ديال لورلوج اس رجعت 0 و ار ولات 1، يعني في هاد ليطا رجعت ليا كيو ل 0. ها هي و لو ديرنيي هذا ما عنديش في هاد لي كرونوغرام، ما عنديش امبيغو. بحال دابا كون كان عندي 1 في 7 و 1 في الريسيت
انا ما عنديش هنا. من بعد ولات عندي واحد هنا، واحد هنا، رجعت واحد هنا وزيرو هنا، رجعت ليا عاوتاني لواحد. جا الفرومونطون اللي موراها بقات عندي واحد، واحد في السيت وزيرو في الريسيت. كي بقات عندي هي واحد. متفقين؟ متفقين. هذا لوطخ تيب دو كلوك دو باسكول. هنا على بلاص دو اس عندنا جي، على بلاص دو ار عندنا كا. كي وكي بار بقات هي توجور في الفرون مونطون. نتبعو دابا الكرونوغرام. اذا كان عندي جي كيساوي زيرو كا كيساوي زيرو والكلوك فرون مونطون que 0 inchangé. La table de vérité, on va voir cet état. يعني j كتساوي 0 و k كيساوي 0 و فرون مونطون q 0 reste inchangé. كانت قبل واحد بقات واحد. دوزيام كا j واحد و k صفر، كيولي عندي واحد. إذا j هاي واحد و k هاي صفر. فرون مونطون كي زيرو كتبقى واحد، كتولي واحد. تروازيام كا جي كتساوي زيرو و كا كيساوي واحد. إذا كي زيرو كتهبط ليا، إذا كانت واحد قبل راه تهبط ليا هنا للزيرو. وعندك إذا كان عندك جي كيساوي واحد و كا كيساوي واحد، كي زيرو كتباسكولي. دونك إذا كانت في واحد ليطا كتولي في ليطا لاخر. لاحظوا معايا هنا كان زيرو ولا عندي واحد هنا في جي واحد هنا في كا تقلبت الان. تفهمنا؟ autre type de clock, de bascule. D, la clock. Q bar. Donc عندي واحد لونطري وحده زائد لا كلوك دو سورتي. إلا كانت عندي دي كتساوي زيرو هنا في الفرون مونطون ديال لا كلوك اش كيطرا؟ كي كتساوي زيرو تبقى ديال زيرو. وإلا عندي في هاد لوكا، عندي هنا في هاد لوكا، عندي في هاد لوكا، في هاد لوكا بعد دي كتساوي زيرو هنا وهنا وهنا. عندي إلا كانت كتساوي واحد ها هي في هاد لوكا، في هاد لوكا، في هاد لوكا في الفرون مونطون لا سورتي كي كتساوي واحد كتولي واحد، كتولي واحد، تبقى واحد، كتولي واحد. Alors, les bascules ont un rôle primordial au niveau des systèmes numériques, qu'il s'agisse d'éléments mémoire, de synchronisation et de validation des données. Nous les retrouvons dans la plupart des applications numériques. ضروري هاد لي باسكول كنلقاوهم بزاف فاش في لي سيستيم نيميريك، لي ميموار، لا سينكرونيزاسيون. اكزومبل le registre de décalage de 4 bits هو مكون لينا من 4 ديال لي كلوك ديال لي باسكول جي كا. عندنا هنا لي زامبولسيون دو ديكالاج ياك. هنا كاين واحد لانفيرسيون كندخلو كنانفيرسيو، كان فرون مونطون كيولي فرون ديسوندون ياك. بحال دابا الفرون مونطون غتكون تخدم هي فرون ديسوندون، تخدم فرون ديسوندون. هنا لونطخي جي و كا هو ديما لانفيرس ديالها، معمرك غادي تلقى جي و كا بحال بحال. كوم اكس 3 و اكس 3 بار راه مختلفين، راه جي و كا هما مختلفين. انا فورسي ودرنا 4. دابا نشوفو الكرونوغرام ديالها. عندي في الاول امبولسيون دو ديكلاراج، عندي زيرو دوني دونطري واحد، اكس 3 اكس 2 اكس 1 اكس 0 كاملين في الزيرو. من بعد فرون ديسوندون، هنا ملي غيكون عندي فرون ديسوندون غندير ليه لانفيرس غيولي فرون مونطون. فرون ديسوندون ديال لامبولسيون دو ديكالاج هما هادو، امبولسيون هي ديك لا كلوك.
عندي في تي ا اكس 3 هي الاولى، هذه اكس 3 كتحول ليا الان، حيت هنا لا دوني جات عندي واحد، اكس ان ولات عندي. من بعد في الثانيه كيولي عندي اكس 2 هي اللي واحد، اكس ان كترجع زيرو، حطو معايا باغون، اكس 3 كترجع لزيرو و اكس 2 كتولي واحد. الثالثه لا سيكونس 3 اكس 2 كترجع زيرو و اكس ان كتولي واحد، ها هي. و على فين اكس صفر هي اللي كتولي واحد، و اكس زيرو و اكس ان كتولي زيرو. اذا الديكالاج عندي اش كيطرا، كنشوف انا بلي هاد لا دوني دونطري هادي، ها هي واحد لو creux il se déplace فين الكومبليمون ديالو كي سو ديبلاس. شوف هنا عندي هنا، هنا عندي هنا، هنا عندي هنا، هنا عندي كيديكارا. شكرا لكم إخواني أخواتي على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.